الله باش الجميع ميغان فني إيريك ماكدوز حركم بيران سيمغور نكني كي سماتي ونحس زعما يزدوش كاس زنيت نتندى نبدا كان الجمهور اللي سنحوا مني غير البدايات. نعم. غير البدايات. شكون شي حاجة يو. زعما ما يدنيش مني غير البدايات دائما السهرات نتي زنيت تفضل هي الواقع كان خاص الحب كان متبادل كان الجمهور. نتمنى ان شاء الله الاستمرارية لنجاح المهرجان كي تسن الدورة 12 يبين نجاح المهرجان الخبرة اللي اكتسب الشباب اللي تيسبدانين. نتمنى ان شاء الله المهرجان الجمهور نتي زنيت اللي كان فنان دائما اي مهرجان غير المستوى. بزاف ديال الفنانة كيجددوا، كاين الشباب مازال ما عرفتوهمش غادي تعرفوهم ان شاء الله مستقبلا، كاين خدامين في الخفاء ودائما التجديد راه كاين. الاغنية الامازيغية قابله انها تنصهر مع جميع الالوان الغنائية والفنية العالمية، ونتمنوا ان شاء الله الشباب اللي جاي يحمل المشعل ويكمل على اللي لقاه واللي غادي يلقاه مستقبلا ان شاء الله. دائما اغنية الامازيغية نتمنوا لها الاستمرارية ان شاء الله. الله يحفظكم. انا جد فرحان اني متواجد هنا في مدينة تيزنيت وهذا الجمهور الرائع هذه، وكنشكر السلطة الرابعة هذه اللي عطاونا هذه الفرصة ان نكون متواجدين مع جميع المنابر الاعلامية ديال مدينة تيزنيت. شعور لا يوصف، انا شعور حسيت بحسن الضيافة، كرم الضيافة، حسيت براسي بحال في الدار، بحال ماشي بعاد على مدينة الدار البيضاء، يعني وسط جمهورنا والناس اللي كتعشق الفن الشعبي بصفة عامة. مدينة تيزنيت كما شتي مدينة مضيافه، كتسمع مرحبا مرحبا، الناس فرحانين بينا، الناس استقبلونا احسن استقبال، الناس جابوا لنا هدايا، الناس جاوبوا الوليدات ديالهم. انت كتشوف مهرجان الوقت متاخر والناس جايين بالوليدات ديالهم، يعني كتحس براسك انك وسط الدار. كان من هذا المنبر هذا كنقول للناس ديال تيزنيت شكرا لكم، شكرا على كل حاجة جميلة عملتوا على قبل.